واكمل وياكم سلسلة الفيديوهات من رسائل اشتياق للملا الحبيب مصطفى السوداني. طبعا انا اغلط بيه واقول رسائل عشق، لان من عشقي القصيدة وعشقي صاحب الزمان وعشقي للملا مصطفى ومحبتي، طبعا هي اسميها قصيدة الربانية. انا ما جاي اشوف اي رادود يقراها غير مصطفى السوداني. مصطفى السوداني بطريقة مو طبيعية، قصيدة عيشتنا بشعور مو طبيعي، خذتنا العالم ثاني، عالم صاحب الزمان. والله العظيم يعني خذتني العالم ثاني، عالم صاحب الزمان. قصيدة تخبل، موفق. أسأل الله أو الحجة أن يوفق مصطفى السوداني الحبيب، من كلش أحبه، وأذكر بالفيديوهات أن أنا كلش أحب مصطفى السوداني. يا رب أسأل الله التوفيق. اكو بيت بالقصيدة، بيت وصور بالقصيدة، هي القصيدة كاملة.